كنت عم أسلق باذنجان للمكدوس، فقمت كم وحدة منّن وقلت هدول خرج أعمل فيُّن فتّة مكدوس من أطيب أنواع الفتّات. منحضّر أول الحشوة، بحط شوية زيت وبعدا بصلة صغيرة مفرومة ناعم، وبعدا حطيت شي 300 جرام من اللحمة المفرومة، وحطيت لُن ملح وفلفل وبهار، باحرّكُن على نار هادية لحد ما تستوي. هلأ منيجي لهدول الباذنجانات لبين ما تبرد عندي الحشوة، راح أقشّر الباذنجان بقشّرن هيك بهذا الشكل، باترك فيهن شوي من القشرة. هلأ بعد ما قشّرت كل الكمية لازم نحفر الباذنجان. أكيد الكل صار بيعرف كيف يحفر باذنجان، ما تحفروا كتير للآخر يعني، هيك بهاي الطريقة. وهلأ بعد ما بردت الحشوة رح أحشي الباذنجانات، طبعًا بعد ما غسلتُن أنا بعد الحفر، حشيتُن. وهلّأ بعد ما حشيت كل الباذنجانات رح أقليهن بالزيت مو كتير بس حتى يزهر لونٌ هيك بهذا الشكل، بقيمن على محارم المطبخ لحتى يتصفوا شوي من الزيت. هلأ هي الفتة بتحتاج لصوصين، رح نطبخ هلأ الصوص الأول. بحط بصلة مفرومة ترانشات وبعدا نزّلت بندورتين مقيومة القشرة منّن ونزّلت عليهن شوية مي ومعلقة صغيرة دبس بندورة، وحطيت لها البهارات ملح وفلفل وبهار. بعد ما تسبّكوا شوي حطيت لُن الباذنجانات، رح أتركن يغلوا مع بعض تقريبًا شي 10 دقايق ربع ساعة لحتى تطرى منيح الباذنجاناية. أمّا بالنسبة للصوص التاني هو عبارة عن لبن وطحينة وتوم وملح وليمون. هون عندي خبز مقلي كمان للفتة، هلأ بنيجي بنطبّقها بقلب الزبدية. حطيت من الصوص الأحمر اللي طبخناه وبعدا الخبز المقلي، وهلأ حطيت الصوص التاني تبع اللبن والطحينة، وهلأ عم صُف الباذنجانات فوقن بهذا الشكل. وهون زاد عندي شوية لحمة مفرومة حطيتُن هيك على الوش، وزيّنت كمان هيك شوي بالنُص كمشة بقدونس. وهلأ وقت نحط الطشّة يلّي هي عبارة عن سمنة، وإذا عندكم مكسّرات كمان ضيفولا. وها هي النتيجة النهائية طلعت بتشهي القلب، ما في ألذ وأطيب من هيك.